فيديو النهاردة لأكلة مفيش مصري ما بيحبهاش، الكشري جوكر في المطبخ المصري. بس تخيلوا بقى إنه أصله كان هندي. الكشري وصل لمصر مع الحرب العالمية الأولى مع الجنود الهنود. صحيح كان بيتعمل بشكل مختلف شوية، لكن المصريين عدلوا عليه وطوروه لحد ما بقى الوصفة العظيمة دي بكل الإضافات المتنوعة اللي بتخلي طعمه مفيش أجمل من كده. بقى طبق مصري أصيل من أهم الأكلات الشعبية اللي بنتوارثها جيل ورا جيل. يلا بقى نعمل النهاردة الكشري في البيت بكل الأسرار اللي تخليه أحلى من كشري المطاعم. الرز والشعرية والعدس لما بيستووا مع بعض طعمهم بيبقى أحلى بكتير من إننا نعمل كل حاجة منفصلة لوحدها زي المطاعم. يلا على طول نبتدي. دي كل المكونات اللي هنحتاجها، هي كتيرة شوية بس الكشري يستاهل. أول حاجة عندي كوباية من العدس، ده عدس أسمر أو عدس بجبة زي ما بنقول عليه في مصر. كوباية كمان من الرز المصري وكوباية من الشعرية. أي نوع مكرونة صغير بنفضله، ومعاه مكرونة سباكيتي متكسرة استخدمت نص كيس من كل نوع. للتقلية أو البصل المحمر بصلتين متوسطين، يفضل يكون بصل أبيض. وكوبايتين من الزيت النباتي هستخدمهم في قلي البصل، وهستخدمهم كمان مع بقية المكونات كلها. راس توم كاملة، 2 فلفل حار، والتوابل اللي هستخدمها كمون وكزبرة ناشفة وملح وفلفل ومكعب مرق خضروات اختياري. وللتقلية كمان هحتاج معلقة كبيرة من النشا زائد معلقة من الدقيق. وتسهيلا للوصفة هستخدم عصير الطماطم الجاهز وكمان الحمص المسلوق الجاهز وهريسة شطة لصوص الشطة. أول خطوة خالص بعملها إني أنقع العدس في مية مغلية لمدة نص ساعة. الخطوة اللي بعد كده إني أقطع البصل شرايح علشان أعمل التقلية. هستخدم الفود بروسيسور عشان أسهل على نفسي العملية، وهقطعها كلها لشرايح رفيعة. هفصلهم عن بعض بس لو لازقين في بعض، وهقلبهم مع النشا والدقيق. في حلة على نار متوسطة هحمر البصل. بحب أحط الشبكة دي علشان يبقى سهل عليا أصفي البصل بعد كده. هزود الزيت وهستنى لحد ما يسخن كويس. هختبر الزيت الأول بواحدة من البصل، وبعد كده هحط شرايح البصل. طبعا مش هحمرهم كلهم مرة واحدة، هزودهم شوية شوية، يعني هحمرهم على مراحل علشان البصل يفضل مقرمش. مشهور عن الكشري انه بيحتاج حلل كتير لتسويته. لا خالص، هسوي الكشري في حلتين. الحلة دي هعمل فيها كل مراحل الكشري، وحلة واحدة كمان للصلصة والشطة والدقة. كده البصل خد لون حلو، هطلعه من الزيت، هصفيه كويس وهحطه على مناديل. اهم حاجة اني ما احطهوش فوق بعض، يعني افرد البصل اللي طلعته على المناديل علشان يفضل مقرمش. وهكمل كل كمية البصل. بعد ما هخلص كل الكمية هصفي الزيت، وفي نفس الحلة هحط مية سخنة ومعلقة من زيت قلي البصل وملح. هسلق المكرونة نص الوقت اللي مكتوب على الكيس. كده تمام، هصفيها. وفي نفس الحلة هحط من زيت قلي البصل، وهحط كمان فص توم، وهقلب المكرونة. الخطوة دي بتخلي المكرونة تفضل بتلمع وما تلزقش في بعض، وكمان بتاخد طعم حلو جدا. هنقلها للطبق اللي هقدمه فيه. وكده خلصت التقلية وخلصت كمان المكرونة. وادي العدس بعد ما اتنقع نص ساعة في مية سخنة، دلوقتي اقدر اسلقه. في نفس الحلة هضيف العدس ومعلقتين من زيت قلي البصل، هقلبهم مع بعض تقليبة سريعة. وهزود 4 كوبايات مية. لكل كوباية من العدس المنقوع نص ساعة 4 كوبايات من المية. هزود كمان معلقة صغيرة كمون ومعلقة كزبرة ناشفة وملح. هغطي الحلة وهسيبهم لمدة ربع ساعة على نار متوسطة من غير ما افتح على الحلة خالص. ده شكله بعد ربع ساعة. هصفيه وهاخد كوباية من مية سلق العدس هحتاجها بعد كده. الخطوة اللي بعد كده في نفس الحلة برضو هحط ربع كوباية من الزيت اللي قليت فيه البصل، وهزود الشعرية وهحمرها. بعد ما الشعرية تتحمر وتاخد لون حلو كده هزود الرز. أنا هنا مش هغسل الرز، هستخدمه زي ما هو، وهحمره لحد ما لونه يختلف من اللون الشفاف ده لحد ما يوصل للون الأبيض. وأول ما يوصل للمرحلة دي هزود عليه العدس اللي سلقته وصفيته. هقلبهم مع بعض كلهم كويس. أنا كده عندي كوباية من الشعرية، كوباية من العدس المسلوق، وكوباية من الرز. كل الكمية دي هزود عليها بس كوباية ونص من السوائل. كوباية مية سلق العدس اللي سبتها على جنب من شوية، وهزود كمان عليها نص كوباية من المية السخنة.
باخد كمان شوية صغيرين من التقلية بفتفتهم بس شوية بإيديا وبحطهم مع الرز وهو بيستوي. هزود كمان الملح ومكعب مرق خضروات، ده اختياري، مش هحط أي بهارات تانية لأن اوريدي مية سلق العدس فيها كل البهارات. مش هغطي الحلة خالص لحد ما الرز يتشرب معظم السوائل اللي في الحلة. بعد كده هغطي وهسيبها على أقل درجة حرارة لمدة ربع ساعة. في حلة تانية بقى، دي الحلة التانية، هبتدي أجهز الصلصة. حطيت شوية من زيت قلي البصل وهزود عليه 4 فصوص توم مفرومة. هقلبهم مع بعض لحد ما ريحتهم تطلع، وهزود عصير الطماطم. انا حطيت ازازتين من عصير الطماطم بيعادلوا كوبايتين كبار مليانين من عصير الطماطم، ممكن نستبدلهم بيهم عادي جدا. زودت كمان كوباية مية. البهارات اللي هحطها على الصلصة اختياري، ممكن ازود مكعب مرق خضروات وملح ومعلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة ومعلقة صغيرة من الكمون، واخر حاجة رشة من الفلفل الاسود مش كتير. هقلب بقى كله مع بعضه على النار وهسيبهم مع بعض من 10 دقايق لربع ساعة لحد ما قوامها يتقل شوية ويبقى مظبوط، وكده هتبقى الصلصة جاهزة معايا. هنقلها لطبق التقديم وهشيل منها الكمية اللي أنا عايزة أعملها صوص للشطة أو عايزة أعملها شطة. ورجعت تاني أقول في نفس الحلة هحط من زيت قلي البصل وهزود معلقتين كبار من هريسة الشطة. هقلب هريسة الشطة مع الزيت لحد ما ريحتها تطلع. ممكن كمان في المرحلة دي نزود شطة باودر لو حابين، بس بما اني مش عايزاها تبقى سبايسي قوي بشكل مبالغ فيه فهكتفي بهريسة الشطة. هزود عليها كوباية الصلصة اللي شلتها على جنب وهقلبهم مع بعض كويس، وكده كمان صوص الشطة جاهز هنقله لطبق التقديم. اخر حاجة خالص هجهزها الدقة. عندي هنا بقيت راس الثوم فرمتها، وعندي كمان الفلفل الحار قطعته حتت كبيرة، ممكن نفرمه لو احنا بنقدر ناكل حاجات سبايسي قوي، ونص كوباية من الخل وكوباية من المية. وفي نفس الحلة مش هغسلها ولا حاجة، حلو ان يبقى فيها بقايا من طعم الصلصة، ده هيدي طعم حلو بعد كده للدقة. حطيت من زيت قلي البصل وهزود الثوم والفلفل، هقلبهم مع بعض. انا هنا مش بسويها ولا حاجة، بس لحد ما ريحتهم تطلع، وهزود المية والخل. في ناس بتحب تعمل الدقة على البارد من غير ما نعرضها للحرارة أبدا، ينفع كمان نعمل كده لو بنحب، بس بالنسبة لي بحس انه الثوم لما بيتقلب على النار حدة طعمه بتقل شوية، فبالتالي طعمه بيبقى متوازن وأحلى. زودت كده المية والخل، هطفي خلاص. كل اللي محتاجاه ان انا ازود التوابل اللي هما الكزبرة والكمون والملح. هقلبهم مع بعض وهنقلهم هما كمان لطبق التقديم. ونوصل بقى لأحلى فقرة لما جهزنا كل حاجة. الكشري استوى كويس جدا، الشطة والتقلية والحمص والصلصة والمكرونة والدقة. شوفوا قد ايه الكشري مفلفل وحلو وريحته حقيقي تجنن. ونوصل بقى للتقديم. طبعا هو مش محتاج يتعمله بريزنتيشن حلو، هو ريحته وطعمه بيحكوا عن نفسهم، بس يعني لو حابين ممكن نعمل كده. عندي هنا بولة هحط فيها المكرونة وهضغط بطرف المعلقة على الجوانب عشان شكل المكرونة بعد كده يبقى متساوي لما أقلب الطبق. هزود بعد كده الكشري ونفس الكلام، هضغط عليه من الجوانب لحد ما املأ البولة، وبعد كده هقلبها على طبق التقديم. بصوا قد ايه بقى شكله حلو. هزود كمان الصلصة والتقلية او البصل المحمر، وممكن يعني لو عندنا شوية وقت او حابين البرزنتيشن يبقى احلى نرص الحمص حوالين الطبق ونحط منه كمان على الوش. واخر حاجة الدقة، وممكن كمان شطة والف هنا. تهيألي مفيش أجمل من كده، وممكن كمان نستغنى عن كل ده ونقدمه بالطريقة المعتادة، طبق كشري وصايع وبألف هنا. بتمنى الفيديو يكون عجبكم وتجربوه وتشاركوني نتائجكم. لو أول مرة تشوفوني أنا بسنت ياسين، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات علشان يوصلكوا كل فيديوهاتي الجديدة إن شاء الله.